السلام عليكم الشباب، اتمنى منكم ان تكونوا بصحة جيده، واتمنى منكم ان تضعوا زر اللايك والاشتراك في هذه القناة لتكون كل ما هو جديد، ولنكمل في هذه السلاسل في هذه الفيديوهات الاستفادة نستفيد انا وانتم. وانا اتصفح اليوتيوب هذا اليوم وجدت فيديو يقول بعنوان اقوى تطبيق يخليك تجيب headshot من اول رصاصه. انا ما صدقت في البداية لاني قلت انه لكي تكون تضرب الاحمر لازم يكون عندك aim رائع او تعرف تلعب او تشتري الزيت، لكن هذا قال لك انه بالمجان. وجيت وشاهدته، بعد ما جربت الطريقة اصبحت اضرب الهيدشوتات. ليس كل ضربه headshot لان لدي هاتف قديم كما شاهدتم في الفيديوهات السابقه، لكن لدي هاتف جديد و aim رائع، فانا متاكد انه سيصبح مثل الهاكرز. المهم، قبل ان نبدا اتمنى لكم تفعلوا زر اللايك والاشتراك، واذا كنتم مستعدين لم يتبقى سوى نقول هيا لنبدا الفيديو. يا شباب، قبل أن نبدا الفيديو يا شباب، الكل يصمد ويدخل لمكان فارغ عشان ما يكون هناك تشويش، واللي يسمع الفيديو ولكي يسمع الفيديو يقول انه عندهم الدراية. شوف يعني الدراري ما طلعوش ال aim الجاي. في هذا الفيديو الدراري جبت لكم واحد التطبيق اللي يخلي ال aim ديالك خرافية جدا. يعني الدراري شوف، يعني للتوضيح، يعني هناك من يقول انني سارق فيديوهات واسرق فيديوهات عشان لايكات. لا، اذا ما بدكم ما تعملوا لايك. انا ما اسرق مثل هذه الفيديوهات، ما اسرقها عشان لايكات، بل اخذها لاعطيها لكم لاني استفدت من هذه الطريقة واريد منكم ان تستفيدوا انتم ايضا. يعني انا لا احب الخير لنفسي بل احب الخير لي وللجميع. اذا ارجوكم لا هناك فرق بين من يريد للاخر ان يستفيدوا ومن يريد ان يسرق من اجل اللايكات. يا شباب، اذا ما بدكم تعملوا لايك ما تعملوا، لاني اقول لكم اعملوا لايكات في هذه، قلت لكم اعملوا لايك واشتراك عشان نكمل في الاشياء مثل هذه الفيديوهات الاستفاديه. يعني راه نكمل شباب. جبت لكم في هذا الفيديو واحد التطبيق ديال ال headshot. يعني الدراري، التطبيق اللي جبت لكم اسطوري ديال بصح وكيثبت لكم ال aim في الراس. هادشي علاش اخويا الزين كمل هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساش اللايك وتشترك في القناة. قبل ما نبدا هذا الفيديو الدراري، شكرا لكم بزاف على 40000 مشترك الدراري، ان شاء الله نوصلوا 50000 الدراري باذن الله، علاش لا. المهم الدراري، كملوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر وغتولي عندكم واحد ال aim اسطورية ديال بصح. المهم الدراري، بلا ما نطول عليكم دابا خليكم مع هذا الفيديو الدراري حتى الاخر، وفي الاخر ديال الفيديو الدراري راكم عارفين غنعطيكم تطبيق. يعني نوريكم بعد ما استخدم يعني التطبيق كيف اصبح ال aim تبعه، وانا مثلي تقريبا لكن انا استخدم، وانصح اي واحد يجرب هذه الطريقة فهي فعالة وشغالة 100%. انظروا يا شباب، الله. 'Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty. 'Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be ودابا الدراري كملت الفيديو من الاول حتى الاخر، يعني غنعطيكم التطبيق الدراري. يعني قبل ما نعطيكم التطبيق الدراري غديروا هذه الحساسية اللي انا دايرها دابا الدراري، ديروا هذه الحساسية الدراري، وصحاب الاندرويد يديروا هذه، يعني هذيك ديال الايفون وهذه صحاب الاندرويد وسميتو، وديروا هذه اللعيبة الدراري حتى هي. هذه الدراري انا درتها على ود ال record يعني قياسي، نتوما ديروا ناعمة الدراري، ضروري ديروا ناعمة الدراري. انا كندير record الدراري كنخلي هاد اللعيبة هذه قياسي بحال هكا الدراري. المهم دابا خوتي غنوريكم الزر ال aim، يعني ديما كنعطيكم هاد الزر ال aim الدراري اللي هي 59، وصحاب الاندرويد يديروا 60، يديروا 60 ولا المهم 60 ولا 59، هذا عادي الدراري، بحال ال aim الدراري ما فيهاش، يعني ما فيهاش مشكل. ودابا الدراري غنخرج. يعني غنخرج وغنوريكم التطبيق الدراري، وغديروا نفس الطريقة اللي غندير انايا وغيخدم معكم 100%. وما عليكم الدراري غير تشكروني في كومونتيرات، يعني ما تقولوش شي حاجة. يعني تفرج في هذا الفيديو من الاول حتى الاخر وشوف التطبيق واش خدم، يعني ديرو في التليفون ديالك كما غنديرو انا دابا معاك في الفيديو. وفي الاخر ديال الفيديو، وفي الاخر فاش يخدم معاك يعني جي كتب لي شي commentaire زوين، ولا ما كانش خدم معاك ولا شي حاجة قولها لي في commentaire، غنشوف شنو هو الغلط اللي عندك، حيت انا متاكد 100% بانه غيخدم معاك. هذا هو التطبيق الدراري. انا غنخرج انا دابا في التليفون ديال الدراري عادي بحال هكا. انا انتم الدراري هو اللي داير بحال هكا، سميتو DP المهم DPI الدراري. هذا هو التطبيق اللي قلت لكم. يعني الدراري غتدخلوا هنايا كما كتشوفوا الدراري، انا هنايا عطاني الفوقانيه الدراري عطاني 27. يعني الدراري غتدخلوا هاد البلاصة هذه بالضبط، هذه التحتانيه الدراري ها هي. غتدخلوا هنايا غتكتبوا النوع ديال الهاتف ديالك، يعني انا ايفون بحال هكا الدراري، بلاتي انا غندير ايفون برا الدراري نوريكم كيفاش. المهم هو اصلا déjà ايفون هنا الدراري، ها هو كيعطيكم هاد اللعيبة هنايا. وإلا ما بغيتوش الدراري هاد اللعيبة عاوتاني غديروا هنايا 2090 هنا الدراري، وهنا الدراري 1080، وهنايا الدراري غديروا 30 بحال هكا، لا هنا غديروا 30 بحال هكا الدراري، وديروا 13 بحال هكا. ولا الدراري احسن حاجة خوتي غتدخلوا هنايا وغديروا النوع ديال التليفون ديالك، مثلا انا ندير سامسونج، سامسونج ها هو سامسونج جالاكسي، يعني كاع الانواع ديال التليفونات كاينين هنا الدراري. غدير مثلا انفينكس، انفينكس عرفت فيها انفينكس الدراري، واقيلا ماشي انفينكس الدراري. المهم الايفون بعدا راه كاين الدراري وكاين سامسونج، هذا هو الاهم الدراري. المهم سامسونج الدراري كاين بعدا. اول حاجة غنديرو مثلا اندرويد، اندرويد زعما الانواع ديال الاندرويد كاملين، راه ما كيهمش الدراري. المهم التليفون ديالك ولا شي حاجة تقدر دير مثلا PC بحال هكا الدراري، ودير هكا وغتدخل الفري فاير، غدير تشغيل بحال هكا، غدير direct الفري فاير هكا. انا نوريكم دير تشغيل ودير فري فاير بحال هكا الدراري وغتدخلوا. قسما بالله تولي عندك واحد الامراض ديال بصح، وانا متاكد 100% الدراري حيت جربتها شي 3 ايام دابا وانا كنقصر بها الدراري، يعني كون ما جربتهاش ما غاديش نجيبها لكم ولا نقول لكم الدراري خدامه 100%. يعني تطبيق الدراري انا متاكد 100% غيخدم معكم. انا ندخل على التدريب الدراري وشوفوا دابا باش درت فيه تشغيل ودرت PC ولا ما عرفتش ما درتش. هانتوما الدراري انا نوريكم الامة هنايا. المهم واخا انا الدراري عندي تليفون خاوي في ال charge دابا وهو سميتو، انا فاش كنريكورد الدراري يعني كتكون الام ناقصه ديال بصح، هذا هو المشكل ديال سميتو الدراري. ولكن الام الدراري اقسم بالله عندي واحد الام ناضيه فيه. هاي الدراري ها لا عندي اللايك، انتوما ها يبان لكم اللايك، شوف غنبقى نضرب الحيط هنايا وغيبان لكم واحد اللايك. شوف كيترعد التليفون الدراري، حيت دابا انا داير التليفون في ال charge، شوف كيترعد دابا داير التليفون في ال charge الدراري، عندي اللايك اقسم بالله كنبغي نصور لكم هاد الفيديوهات الدراري، يعني على قد الحال وكنصور لكم فيديو الدراري باش ما نبقاش نتعطل عليكم فيديوهات. ولكن الدراري فاش يعني فاش سميتوها انتوما فاش ما كنديرش record كتكون عندي واحد الام احسن من هادي ديال بصح. انا كيفاش دابا نتوما غطيقوني الدراري، انتوما لا انتوما الدراري ها هي شوف يعني يعني الدراري ما طلعوش الام بزاف، طلعوا شوية بحال هكا، ديرها هكا ديرها هكا، شاه ما كنطلعش الام بزاف الدراري وكنضرب الحمر. فاش كنطلع بزاف الام ها يعني ما كنطلعش فوق الراس، كنطلع الجهد دابا كنطلع الدراري ها لا طلعت فوق الراس هيا. هنا تخدم معاكم الدراري قسما بالله التطبيق الدراري حتى غتخدم معاكم ديال بصح. ما بغيتوش الدراري يعني ما تيقشونيش ولا شي حاجة، جربوها نتوما دابا كملتوا الفيديو من الاول حتى الاخر، جربوها. الا ما خدماتش معاكم الدراري كتبوا لي في commentaire، قول لي انت كذاب انت يعني. ولكن الا ما خدماتش معاكم الدراري، حيت انا متاكد 100% غتخدم معاكم الدراري، غير اللي عنده انفينيكس ولا شي حاجة يعني محاولة غتكون ما عرفتش الدراري واش غتخدم معاه ولا لا، حيت انا جربت بوكو، جربت سامسونج، واحد الدري صاحبي جربها حتى هو، يعني جربتها كاع التليفونات وخدامه. ودابا الدراري صافي هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، ان شاء الله ندير فيديو جاي ان شاء الله، و peace. الشباب هكا كان الفيديو في التالي اخيرا وفي النهاية راه كمل الفيديو تاعنا. ولا عجبكم هذا الفيديو ديروا like واشتراك وكتبوا لي التعليقات واش التطبيق خدم معكم ولا ما خدمش معكم، ونقول اشتراك مع السلامة.